لحظة صمت. إن الصمت العميق تتسلل فيه الأفكار إلى داخلي كالسحب الممطرة بالوجع والأنين. سأبتعد عن عالمك، سأهجر أرضك، سأعود للغوص في عالمي مرة أخرى. أعلم أنك لن تتلاشى سريعا، وإنني سأدخل إلى متاهات الظلام. سأحاول أن أكون طبيعية، سأحاول أن أهزم مشاعري، سأتجاهل هذا القلب، سأحاول أن أعود تلك القوية أمام نفسي. سأضع عدم مبالاتك أمام عيني، سأضع عدم ثقتك وجرحك الغائر العميق في ذاكرتي وعقلي دائما، حتى تخرج بسلام من قلبي. أعلم جيدا ماذا سيحل بقلبي من دمار. أعلم جيدا أن قلبي انفصل عني عندما أحبك. أعلم جيدا أن قلبي ربما يتخلى عني ويظل بين يديك أسير. أعلم أن عقلي ربما يقول لقد انطفأ شغفي بك، ولكن قلبي يكذب عقلي. عقلي يقول أن حضورك وغيابك أصبحوا سواء، وقلبي لا زال يكذب عقلي. عقلي يقول حزنك وفرحك لا يعنيني، وقلبي لا زال يكذب عقلي. عقلي يقول حديثك لغيري لا يسير جنوني، وقلبي لا زال يكذب عقلي. ولكن فلتعلم جيدا أن كل شيء يبدأ بالتغيير في لحظة، في تلك اللحظة التي يدق فيها جرس الإنذار بالعقل، معلنا أن هذا الأمر يجب أن يتوقف، لأنه لا يليق بك. مهما تمسك القلب سيأتي عليه يوما وينصت للعقل، رغم التمزق بداخله، رغم الاستهلاك للنفس كليا. تكلمت كثيرا، شرحت أكثر، بررت بما يكفي، ولكن طاقتي قد نفذت يا سيدي، فقررت التوقف عن الكلام والصمت والابتعاد إلى الأبد. تحياتي لكم أينما كنتم وأينما وجدتم. كان معكم رانيا سمير، وسلامتي.